السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. أبنائي طلاب الشهادة الاعدادية للمدارس الرسمية والرسمية المتميزة واللغات، أهلا وسهلا بكم مجددا. النهاردة إن شاء الله هنبدأ نكمل بقية محاضراتنا على منهج الجيومتري، وهنشوف النهاردة كده أشكال مختلفة من المسائل اللي هناخدها في شكل مراجعات على الجزء الأخير من منهج الجيومتري. يمكن احنا في محاضراتنا القديمة خدنا مع بعض شوية علاقات مهمة جدا جدا ما بين الكوردز والسنتر بتاع السيركل، خدنا علاقات مهمة جدا ما بين التانجنت أو التانجنسي أنجل وما بين الانسكرايبد أو السنترال أنجل. النهاردة إن شاء الله نبدأ نشوف مع بعض أشكال تانية مختلفة من المسائل اللي بتيجي في الامتحانات في شكل مالتيبل تشويس أو كومبلمنت، أو حتى ممكن تجي لي في شكل بروبلمز في الامتحان. تعالوا نشوف مع بعض النهاردة كده أفكار وأشكال مختلفة من المسائل. جنرال ريفيجن على منهج الجيومتري بتاع سكند تيرم. نبدأ نشوف مع بعض. ممكن تيجي لي مسألة بالمنظر ده كده، يقول لي in the opposite figure عندي سيركل اسمها M. السيركل ديت فيها AB and AC. لاحظوا كده دول عبارة عن two chords of it and equal in length. يبقى هو مديني في الأول كده في الداتا بتاعت المسألة كاتب لي two chords equal in length. قال لي D and E are أو their mid points. يبقى أنا عندي البوينت اسمها D في الميدل بتاع ال AB، وبعدين عندي البوينت اسمها E في الميدل بتاع ال AC respectively. المطلوب مني بقى مستر، قال لي والله prove that، عايز أثبت إن DX length DX like EY. مطلوب تاني بيقول لي prove that إن ال AX like ال AY. لو نلاحظ كده مع بعض، لما أجي أقول لك two chord equal in length، على طول تقول لي بقى they are at equal distance from the center of the circle. لو احنا خدنا بالنا كده مع بعض، D is a midpoint of AB. يبقى بمجرد ما هشبك الدي بالسنتر بتاع السيركل يظهر عندك 90 degrees. يبقى اقول له كده since D is a midpoint of AB، يبقى therefore MD. وكلمة MD مثلا بعد كده بتترجم انها عبارة عن any line segment passing by the center of the circle. يبقى MD perpendicular to AB. ويبقى انت عندك نفس الكلام زي ما الدي ميد بوينت، عندي برضو الاي ميد بوينت، ويبقى الام اي perpendicular to AC. فكره perpendicular هنا بيظهر عندك في 90 degrees عند الدي، في 90 degrees عند الاي، وفي نفس الوقت ابقى عارف ان الام دي عباره عن الديستانس بتاعه الكورد اسمه اي بي from the center of the circle. بقى عندي هنا 90، عندي هنا 90، وبعدين اقول له والله انا عندي الاي بي like AC two chords equal. أستنتج على طول إن they are at equal distance from the center of the circle. طالما AB like AC يبقى ال MD like ال ME. يبقى since AB equals AC therefore MD equals ME. نفس الكلام لو أنت خدت بالك ال MX كله عبارة عن مين يا مستر؟ عبارة عن radius length of the circle. برضو ال MY radius length of the circle. وإحنا عارفين كده كل الرادياي equal length. يبقى انت عارف ان الام اكس لايك ام واي كلهم رادياي، ديت ريليشن نمبر 2. يبقى انا عندي الام دي لايك ام اي، ام اكس لايك ام واي. لو احنا عملنا سبتراكتنج كده يا مستر، لو شلت كده البارت اللي اسمه ام دي من الام اكس كل اللي هو راديوس هيتفضل لك ريمايندر دي اكس. لو شلت الام اي من الام واي كل راديوس هيتفضل لك ريمايندر اسمه اي واي. يبقى باي سبتراكتنج وي جيت دي اكس لايك اي واي، ودوت كان ريكوايرد نمبر 1. طالب مني جزء تاني مستر، عايز ايه؟ بيقول لي prove that ان ال AX like ال AY. هنبدأ يا مستر نجري على مين؟ على two triangles، واحد فيهم اسمه ADX والتاني اسمه AEY. two slides دول، التو triangles دول they have. هنجري على الكونجرنسي بتاع بريب 1. أول حاجة مهمة جدا جدا، احنا لسه عارفين من أول مسألة ان ال AB like ال AC. الاتنين دول two chords equal in length، هو مداري في الجيفن. يبقى ده كده معناه ان ال A دي بس وال AE equal in length. ليه؟ الاثنين دول half chords، زي ما الكورد like الكورد يبقى half الكورد AD like half الكورد AE. ادي نمبر 1. نمبر 2 لسه دلوقتي اثبتنا ان ال DX like ال AY. اخر حاجه نمبر 3 احنا اثبتنا برضو من ضمن عشان خاطر الدي ميد بوينت، وقلنا الام دي perpendicular بقى عندي 90 degrees. اطلع بيها يا مستر، اطلع ان measure of angle ADX equals measure of angle
AEY both of them equals 90 degrees. بقى عندي two triangles دول فيهم كام condition؟ 3. two sides to have chords, two distance dx and ey, two measures 90 degrees. يبقى two triangles دول will be congruent. Then triangle ADX congruent مع triangle اسمه AEY and we get هنلاقي ان ال AX اللي هو البارت اللي هو كان عايزه like ال AY من الكونجرنس بتاعت ال two triangles. المسألة دي مهمة جدا جدا وبتيجي بأشكال مختلفة في الامتحان وممكن يكون المطلوب كده أو مختلف. تعال نشوف مع بعض مسألة تانية. كتب لي in the opposite figure عندي two circles M and N وبعدين مديني two diameters كده اللي هو ال BC and BD. two circles intersect at A and B. prove that. عايز يثبت يا مستر باب، عايز يثبت لما رسمت التو diameters كده عايز يثبت ان البوينت اسمها C، بوينت اسمها A، بوينت اسمها D are collinear. يعني ايه مثلا collinear؟ عايزين نثبت انهم on the same straight line. يبقى prove that A, C and D are collinear. تعالى كده نشوف حكايه collinear دي يا مستر باب. اول حاجه هنعمل بس كده تاتش بسيط في المساله عشان نستفيد بالكورلاريز بتاعه inscribed angle موجوده في السيمي سيركل او في هاف سيركل تبقى right. supply A and B وصلت ال AB حاجه اسمها common tangent common chord between two circles. وصلت ال A بالD مره وال A بالC مره. تعال نمسك كده بقى سيركل. عندك سيركل اسمها M. طالما عندي ال BC ده عباره عن diameter يبقى على طول measure of angle B و A و C ديت described angle مرسومه على حاجه اسمها diameter تبقى right. عندي described angle مرسومه في semi circle تبقى right. يبقى therefore measure of angle BAC equals 90 degrees. زي ما عملت الكلام ده في سيركل اسمها M نفس الكلام هنعمله في سيركل اسمها يا مستر ايه؟ سيركل اسمها N. بقت عندي also كده طالما عندي ال BD diameter كده هقول له كده في سيركل N since BD is a diameter على طول يبقى measure of angle BAD equals 90 degrees. لو خدنا بالنا بقى عندي BAC في ناحية BAD في الناحية التانية two angles كده their sum 90 and 90 equals 180. استنتج على طول ان C مع ال A مع ال D عاملين لي straight angle فيطلع على طول ان البوينتس اللي اسمها A and C and D are collinear. يبقى احنا اثبتنا ان هم collinear لما ظهرت عندي حاجه اسمها straight angle CAD. نشوف مع بعض مساله ثانيه. مديني two chords intersect outside the circle. two chords AD ده عملنا له كده extending وال B6 لان كده قطعوا بعض outside the circle عند البوينت اسمها E. in the opposite figure مديني الميجر بتاع انجل E اللي intersect of two chords outside the circle equals 3. وبعدين عندي central angle AMB equals 100. find. عايز مني بقى مستر بين. اولا عايز measure of angle CAD. CAD يبقى السلايد اللي فوق دي كده عايز الانجل اللي اسمها CAD described angle. مطلوب مني كمان من ضمن الحاجات عايز measure of angle CFD. CFD لاحظوا كده ان CFD ديت عباره عن the angle between two intersecting chords inside the circle. نشوف مع بعض. مبدئيا طالما في chord intersect outside the circle since AD intersect BC as point E therefore على طول هقول له كده measure of angle E equals half the difference between the two subtended arcs. يبقى measure of angle E equals half الكورد اللي اسمه arc اللي اسمه AB minus half الارك اللي اسمه CD. ممكن نقول half وافتح براكت measure of arc AB minus measure of arc DC. طب مثلا ده مديني measure of angle E خلاص يبقى ممكن اقول له double measure of angle E يعني 30 multiplied by 2 equals AB arc الميجر بتاعه 100 like the central angle subtended minus measure of arc اللي اسمه CD. كل دوت مثلا عشان نجيب مين؟ عشان نجيب the measure of the arc اللي اسمه CD. بقت equation لو خدنا بالنا هنا كده 30 multiplied by 2 equals 60. لو عملنا 60 other side would change its sign بقت 100 minus 60 equals 30 ويبقى measure of the arc اللي اسمه CD equals 40 degrees. بقى كده معايا مين يا مستر؟ بقى معايا measure بتاع الارك اللي اسمه AB like the central angle 100 measure of the arc اللي اسمه CD equals 40 degrees. اي حاجه يطلبها منك بقت available.
عايز مني مين؟ عايز مني measure of angle CAD. لاحظوا كده CAD have the subtended arcs. Described angle equals have the subtended arc. Subtended arc equals 40 degrees. لما اخد الهاف divided by 2 تطلع equals كام؟ 20 degrees. كان طالب مني مطلوب تاني عايز مني measure of angle DFC. زي ما خدنا بالنا كده ان دول عباره عن two chords intersect inside the circle. عشان كده بدات اقول ايه بقى؟ since ال AC chord intersect BD chord at the point F. It means that if I want to get the measure of angle CFD to equals half the sum of the two subtended arcs. لاحظوا كده CFD subtended to arc اسمه AB subtended to arc اسمه DC. عشان كده بقت measure of angle CFD equals half measure of AB arc plus measure of CD arc. عندي arc AB equals 100 ولسه جايبين دلوقتي CD equals 40. 100 plus 40 equals 140 degrees. اخد الهاف divided by 2 يطلع 70 degrees. وديت تعتبر من well known problem. فيها ال well known problem 1 well known problem 2. نشوف مع بعض مسألة تانية. عمل لي cyclic quadrilateral inside a circle A B C D ومديني measures like 120 like 50 like 25. قال لي in the opposite figure find. عايز measure of angle اسمها CAD. عايز measure of angle A. بعد كده عايز measure of angle ADB ادي ADB اللي هي adjacent ل 50. وطالب مني measure of angle ABD. angle A اللي هي الاب angle ABD. طيب طالما هو مديني measures لازم استفيد من الميجرز الموجوده. لاحظوا كده يا مستر بقى اول حاجه ال 25 دي لو خدنا بالنا 25 دي subtended to the arc AB. same arc ماسك فيه inscribed angle اسمها ADB. يبقى انا عندي measure of angle ACB like measure of angle ADB ادي 25. طب ال 50 يا مستر لاحظوا كده ال 50 هتلاقي subtended to arc اللي اسمه BC. same arc ماسك فيه inscribed angle تاني اسمها A. عشان كده قلت measure of angle CAB like measure of angle CDB كلهم equals كام 50 degrees. وكتبت له على طول subtended to the same arc. هتلاقي same arc اللي اسمه BC ده subtended to angle A and angle D. نفس الكلام measure of angle ADB equals measure of angle ACB. الاثنين subtended to the same arc. عشان كده نفس الميجر 25 هتلاقي الاثنين subtended to the same arc. المطلوب مني في الاخر خالص بقى measure of angle ADB. عندي 120 هي already exist واحنا طلعنا دلوقتي ان في measure equals 50 degrees. بقت 120 minus 50 تديني 70 degrees. عشان الانجل اسمها 120 ديت exterior angle بتساوي sum of two interior angles except the adjacent. يبقى انا عندي measure of angle A لسه حاسبينها دلوقتي equals 50. اعرف اجيب منها measure of angle ABD. شوف مع بعض exercise تاني. two intersecting circles A and B وراح عامل لي كده بنفس المنظر ده كده في ال BF BD كل ديت عباره عن scribed angles موجوده فين؟ في التو circles together. prove that. وطالب مني بقى مين؟ طالب مني measure prove that اثبت ان measure of angle CBD C وB ودي الانجل دي كده مستر كده عندها الارو كده like measure of angle اللي اسمها EBF the other angle. لاحظوا كده دول two circles كده يا اولاد intersect at A and B وعايز measure of angle في circle equals measure of another angle في circle. تعالوا نشوف كده مع بعض كل انجل فيهم اصلا هي بتساوي ايه. لاحظوا كده لو بدأنا في circle اسمها M بيقول لي عايز measure of angle مين؟ CBD. هقول والله انا عارف ان ال CBD subtended to the arc CD. نفس الارك اسمه CD ماسك فيه انجل اسمها A. يبقى انا عندي two described angles subtended by the same arc اللي اسمه CD. على طول يبقى measure of angle CBD equals measure of angle CAD. الكلام ده هنعمله في نفس الايه؟ نفس الكلام ده الناحيه الثانيه عند السيركل اسمها N. لاحظوا كده في السيركل اسمها N اهم حاجه عندي التارجت هو عايز EFB. قول والله ده angle EFB دي subtended to the arc EF.
same arc EF ماسك فيه انجل تانية اسمها A inscribed angle subtended by the same arc. على طول طالما التو انجلز دول subtended by same arc يبقوا equal in measure. عشان كده قلت measure of angle EBF equals measure of angle EAF subtended by same arc اسمه EF. لو خدنا بالنا بقى يبقى انجل A ناحية الرايت equals انجل A ناحية الليفت. الاثنين دول two vertically opposite angles. ولو لاحظنا كده but measure of angle CAD equals measure of angle EAF. الاثنين دول vertically opposite angles VOA. طالما انا عندي A right زي ال A left على طول ال A right بتساوي ال B A left بتساوي ال B ناحية left. يبقى على طول measure of angle اسمها CBD equals measure of angle EBF. ويبقى احنا كده جبنا relation between the two circles عن طريق ال vertically opposite angles عند ال A right and left. مسألة تانية عمل لي cyclic quadrilateral in the opposite figure أو in the figure كده وراح مديني في قلب الفيجر كاتب لي إن ال AX and DY two bisectors. عملوا إيه بقى مستر bisect أنجل اسمها BAC الأنجل دي كلها والتانية BDC. يبقى المهم عندي two bisectors كده. المطلوب مني يا مستر أول حاجة عايز يثبت ان الفيجر اللي اسمه AXYD كوادريلاترال انترنال دي كده عايز ان هو سايكليك كوادريلاترال. مطلوب تاني يقول لي prove that XY parallel to BC. خلي بالكم كده ان المطلوب التاني دوت معتمد على ان اثبت ان الكوادريلاترال الانترنال دوت سايكليك كواد. تعالوا نشوف كده مع بعض. اول حاجه مهمه بالنسبه لي ان انا عندي ABCD already cyclic quadrilateral. ليه؟ their vertices موجودة lie on the same circle. يبقى since ABCD is a cyclic therefore measure of angle BAC angle A كلها like or equals measure of angle BDC. two stars دول like two X points دول كده. يبقى أنا عندي measure of angle A like measure of angle D. لو احنا لاحظنا هو عمل ايه في angle A عمل لها bisecting. عندي الاكس بايسكت انجل A دي واي بايسكت انجل D. احنا اثبتنا دلوقتي ان كل الميجر بتاع A لايك كل الميجر بتاع D. يبقى لما اخد هاف ميجر اوف انجل A اللي هي جاست 1 اكس بوينت كده لايك واحده من الستار بوينت كده يا مستر. يبقى اقول له والله measure of angle BAC equals measure of angle BDC. we will get عشان خاطر ال AX and DY دو bisectors كده يبقى measure of angle لتو angles اسمهم BAC BDC على طول. يبقى therefore measure of angle XAY equals measure of angle XDY. لاحظوا كده انا خدت التو interior angles عند ال A وعند ال D. التو angles دول لاحظوا كده بقى اولا drawn on same base XY same direction upward والاثنين equal in measure. استنتج على طول ان their vertices ال A وال D lie on same circle وتبقى ال XY عبارة عن chord of the same circle. استنتجت على طول طالما عندي two angles drawn on same base same direction same measure يبقى على طول عندي ال AXY دي cyclic quadrilateral. يبقى انا قدرت اثبت ان الانترنالي quadrilateral cyclic عن طريق الانجل اسمها A والانجل اسمها D. المطلوب الثاني عايز parallelism. عايز اثبت ان ال XY parallel to BC. اقول له since ABCD cyclic اللي هو الكوادريلاترال الكبير كده cyclic على طول اقول له يبقى measure of angle ADB A ودي وبي انجل اللي فوق ديت كده like measure of angle ACB ADB ACB الاثنين subtended by the same arc اللي هو اسمه AB. وعندي cyclic quadrilateral لسه دلوقتي اثبتناه دلوقتي اللي هو ال AXY دي cyclic quadrilateral. يبقى therefore measure of angle ADX نفس البوزيشن يا مستر ADX like measure of angle اسمها AYX. لو خدنا بالنا بقى بقت انجل دي common between ال AYX وال ACB بقت measure of angle AYX like measure of angle ACB. لاحظوا كده ده corresponding position عامل زي letter F كده corresponding position يدينا على طول ان ال XY parallel to BC. ومسائل مهمة جدا جدا اللي اتكررت في اكتر من سنة في كذا محافظة. مسألة تانية كده مديني in the figure AB tangent للcircle اسمها M عند point A وبعدين A is a midpoint of CD
prove that عايز يبقى يثبت ان الفيجر اللي اسمه A B C E A B و C E هنعمل طبعا سبلاي البوينتس من ال A لغايه ال E is a cyclic quadrilateral. لو لاحظنا دول معتمدين على تو كورلارز مهمين جدا جدا جدا. بوينت اسمها E في الميدل وعندي A B تانجنت. دول اتنين كورلارز خدناهم قبل كده يا ولاد في خلال محاضراتنا السابقه. اول حاجه وصلت ال A بال E ونبدا بقى نترجم كل جيفن موجود في قلب المساله. من ضمن الداتا كان قايل ان الاي بي ده عباره عن تانجنت للسيركل عند بوينت اسمها A. لاحظوا كده طالما تانجنت هشبكه مع السنتر بالراديوس. تانجنت راديوس يديني رايت. بقت measure of angle BAC equals 90 degrees زي ما احنا شايفين كده. طيب الجيفن الثاني كاتب لي E is a midpoint. طالما E midpoint هشبك الميد بوينت بالسنتر بتاع السيركل يظهر عندك another 90 degrees. يبقى since E is a midpoint therefore measure of angle BEC equals 90 degrees. لاحظوا كده التو measures دول 90 عند ال A 90 عند ال A. التو angles دول drawn on same base BC same direction الاثنين upward same measure 90 degrees. استنتج على طول طالما measure of angle BAC equals measure of angle BEC ان الفيجر او الكوادريلاترال اللي اسمه ABCE is a cyclic quadrilateral. مسألة تانية كاتب لي in the opposite figure مديني في قلب الفيجر قدامنا كده AB tangent للسيركل زي ما اتفقنا. على طول نترجم طالما في tangent اشبكه بالسنتر يظهر لك radius مع tangent 90 degrees. وبعدين كاتب لي and C is a midpoint نفس الكلام C midpoint هشبكها بالسنتر يظهر عندك 90 degrees عند البوينت اسمها C. prove that المطلوب اول حاجه عايز يثبت ان ال ABCM is a cyclic quadrilateral. وطلب مني كمان require تاني كده عايز measure of angle B equals double or 2 times measure of angle AYD. الانجل inscribed angle ديت AYD. عايز اجيب relation between ال B and Y. مبدئيا كده زي ما اتفقنا كل حاجه في الجيفن هنبدا نترجمها. اول حاجه في الجيفن AB tangent على طول قلت والله tangent على طول followed by radius get us right. tangent followed by radius get us 90. يبقى انا عندي AB tangent and MA equals R radius therefore measure of angle A equals 90 degrees. ادي اول حاجه وصلنا من كلمه tangent. وبعدين كاتب لي C is a midpoint يبقى على طول اوصل الميد بوينت بالسنتر بتاع السيركل يظهر عندي كمان 90 degrees. يبقى therefore measure of angle BCM equals 90 degrees. لاحظوا كده بقى عندي two corresponding angles كده ال A مع ال C 90 and 90 their sum equals 180. بقى two corresponding angles equals 180 يثبت على طول الفيجر او الكوادريلاترال cyclic quad. يبقى since measure of angle A plus measure of angle BCM equals 90 plus 90 equals 180 degrees يبقى therefore ABCM is a cyclic quadrilateral. ده كده الفيرست required. طلب مني بعد كده عايز يثبت ان measure of angle B زي ما اتفقنا عايزها دبل مين؟ دبل measure of angle Y. يعني لاحظنا كده مبدئيا دبل الواي. دبل واي يبقى بيتكلم عن central angle subtended by the same arc مع الانسكرايبد. لو خدنا بالنا ال AY دي ال subtended arc ليها اسمه AD. نفس arc AD subtended to the central angle AMD. ومن هنا بقت measure of angle AMD central angle subtended by the arc AD equals double twice 2 times measure of angle AYD. لو خدنا بالنا AMD عبارة عن angle exterior كده بالنسبة للكوادريلاترال اللي احنا اثبتناه. واحنا عارفين كده من ضمن البروبرتيز بتاعت اي كوادريلاترال any exterior angle equals opposite of the adjacent angle. يبقى الاكستيريور equals opposite of the adjacent. يبقى AMD exterior ديت عبارة عن exterior angle بالنسبة للسايكليك كوادريلاترال equals opposite of the adjacent. الادجيسنت ليها على طول الام الاوبوزيت ليها مين؟ البي. واقول له والله يبقى اند زي ما شفنا كده measure of angle AMD equals measure of angle B. دي exterior angle وديت opposite of the adjacent. يبقى على طول زي ما هي الام دبل الواي
يطلع على طول ان البي دبل واي، ويبقى therefore measure of angle B equals 2 من او دبل او twice of measure angle AYD. تعال نشوف مع بعض مسألة تانية كده، مديني كده two intersecting circles كده عند ال E and F in the opposite figure، وراح جاي قايل لي prove that no any enough data. بص كده ما عنديش بس غير ان هم two circles، والتو circles دول intersect and E and F، وطالب مني prove that ان ال AD equals BC. لو خدنا بالنا الكوادريلاترال ABCD ده مش موجود في سيركل واحده، يبقى انا ما اقدرش اقول ان ال ABCD cyclic. ليه؟ عشان their vertices مش موجوده على same circle. لكن انا محتاج بس كده تاتش كده في المساله دي. التاتش ده يا مستر التو intersecting circles اللي اسمهم M and N، هاجي كده عند الانترسكتنج بوينتس هعمل سبلاي بايه؟ between E and F. اللي يحصل بقى هعمل زي سيبريت كده للكوادريلاترال الموجود، هيبقى كل واحد فيهم كوادريلاترال مرسوم جوه سيركل، والوقت ده كده اقدر استفيد ان كل واحد فيهم their vertices lie on same circle، يبقى انا عندي two cyclic quadrilateral. يبقى draw EF. نيجي بقى في السيركل اسمها M، لاحظوا كده السيركل اسمها M ديت فيها cyclic quadrilateral. لو خدنا بالنا هتلاقي measure of angle A equals measure of angle EFC. EFC اللي هي مستر ديت exterior angle لسه قايلينها دلوقتي. exterior angle بتساوي the measure of interior angle which opposite of the adjacent. يبقى لو خدنا بالنا ادي انجل اسمها A وادي الانجل اسمها F، ديت exterior angle بتساوي opposite of the adjacent، ويبقى measure of angle EFC like measure of angle A exterior opposite of adjacent. ممكن نعمل نفس الكلام ده the other opposite the other figure اللي هو السيركل اسمها N. بعد ما وصلت ال E مع ال F بقى عندي quadrilateral مرسوم جوه السيركل الناحيه الثانيه. هقول له والله في السيركل N measure of angle B نفس الكلام equals measure of angle EFD. واحدة فيهم exterior والثانية opposite of the adjacent، يبقى measure of angle B like measure of angle F. لو خدنا بالنا يبقى الارك اللي عند angle A like الارك اللي عند angle F، واحدة exterior والثانية opposite of the adjacent. الستار اللي عند ال F like الستار اللي عند ال B، واحدة exterior والثانية opposite of the adjacent. لو خدنا بالنا بقى بصوا كده عندك الستار مع الارك الاثنين دول عباره عن ستريت انجل، يبقى لو خدنا بالنا measure of angle EFC لو عملتها بلس measure of angle EFD right and left كده يديني 180 degrees عشان ديت ستريت ايه؟ ستريت انجل. زي ما الاف right والاف left equals 180، عندي also measure of angle A plus measure of angle B equals 180 degrees ودوت interior position. interior position يديني parallelism، يبقى therefore measure of angle A plus measure of angle B equals 180 degrees على طول يديني ال AD parallel to BC. ويبقى فكرة حل المسألة ان احنا وصلنا ال E مع ال F. زي ما شفنا النهارده مع بعض كده ازاي نستفيد من ال cyclic quadrilateral with their properties. خلي بالكم كده بيجي لي مسائل كتيرة جدا جدا لازم اكون واخد بالي ان ال cyclic quadrilateral ممكن يكون مرسوم جوه سيركل، يبقى من ضمن البروبرتيز بتاعت cyclic quad لو في quadrilateral their vertices lie on the same circle. ممكن يكون two opposite angles equals 180 degrees، يبقى خلي بالي كده هتلاقي في 90 و 90 ممكن يبقى two angles الاثنين supplement equals 180 يبقى دوت cyclic quadrilateral. او يكون في two angles drawn on same base same direction and they are equal in measure، استنتج على طول ان هو cyclic quadrilateral. شفنا النهارده مع بعض افكار واشكال مختلفه من المسائل اللي ممكن تجي لي في الامتحان على الجزء بتاع السايكليك كوادريلاترال مع التانجنت راديوس رايت، ولو في ميد بوينت اوف اني كورد واعمل لها سبلاي كده بالسنتر بتاع السيركل عشان يظهر عندي 90 ديجريز. ان شاء الله في الحلقات القادمه ان شاء الله نبدا نشوف مع بعض افكار واشكال مختلفه تاني من المسائل اللي بتيجي على الفاينل اكزام. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.